اللي كنهضر عليها. سمعوني المغاربه، هي كتاكدها لكم الاخت مريم. 3000 اورو هي ديال واحد كيخلصوها لك في الشهر كما كتخلصها مريم. شنو دير؟ غير لايفات، فيما كاين شي صحراوي تدخل معاه، فيما كاين شي جزائري دخل نتايا تما، فيما شي واحد كيجبد الجزائر خصك تكون حاضر. عندك 3000 اورو في الشهر، شنو كتقول؟ المغرب دار، المغرب فعل، تطوان دايره، طنجه دايره، فعلا، طاركا، طاطا، بطاطا، مطيشه، الرباط، خضره، طرا. بشحال 3000 اورو. ها المشكل فين كاين؟ المشكل ديال مريم مسكينه حرمت حتى هي. والله مريم، شوفي مريم، والله ما نتعدى عليك، والله ما نظلمك اختي مريم. ها انت سمعي، انا ما خبيتش، فهي من طرا ما عليك دابا، ولكن والله ما نظلمك. اللي نقول لك مريم، والله الروبيني ديالك ما نقيسو. انا داك الموضوع غير مرة مرة كنجبدو، ما يضركش راسك. انا كنجبدو غير مرة مرة، داك ديال 3000 اورو ديال التواصل الاجتماعي هذاك والله ما نجبدو. صافي خذيها من عندي اختي مريم، والله ما نتعدى عليك، غير كولي الخبز. انا عارفك دريويشه مع service social ديال اسبانيا، مع الديور ديال البنكه، مع تماره، من حقك، وانا والله ما نظلمك. انا قلت لك اعتبرتك في بلاصة امي، خديها من عندي. نهار قال لك داك المشكل والله الا بكيت، تألمت لداخل ديالي، رغم شفتك درتي واحد الموقف جبتي ولدك وكذا، بقى فيا الحال، ما بغيتكش تجيبي ولدك تورطيه في ذاك المشكل، لانه اختي مريم ما، ولكن واخا انت معدية، انت راكي معدية، لان هذاك الشخص ما غيتعداش عليك، والله ما يتعدى عليك، انت اللي تعديتي عليه. ولكن ما بغيتش نورك عليك حتى انا، قلت خليها ويشهد ليها، كذبيني الا قلت انا فيك شي كلمة د العيب. ولكن نهار قصت الجزائر داك الجهاز ديال الخبز والروبيني، جيتي اول وحده بغيتي تروجي عليا مع الدراري ديال دوزلدوف، جايباهم ليا 3000 اورو عطاوكم وداروا لكم. سمعيني يا مريم، الله يسهل عليك اختي، انا ماشي سوقي فيك، انا ماشي شغلي فيك. الله ياخذ الحق في اللي هجرك، الله ياخذ الحق في اللي قمعك، والله ياخذ الحق في اللي جابك هنا لاوروبا وخلاك مشرده من بلادك ومن وطنك. انا يتحمل فيها المسؤولية المخزن المغربي، يتحمل كامل المسؤولية، لانه هو اللي كيعطي بحال هاد النماذج، بحالي وبحال مريم وبحال X وبحال Y. ولكن يا مريم انا اختي بعيد عليك، نقولها لكم بكل جداره، انا ما نخدم عند الجزائرية ما يخدموا عندي. انا بغيت نخدم مع المغرب، ديريها في دماغك. ولا بغيت نخدم نمشي نفتح الهاتس واليوتيوب ديالي، نقلب على محتويات ديالي تكون صحيحه وكلام معقول ونديرو. انا ما نخدم عند الجزائرية ما يخدموا عندي، كنحترمهم كل الاحترام والتقدير، الله يسهل عليهم. ولكن اختي انا خاطيني، وانت اختي الله يسهل عليك، سيري فتحي 10 د اللايفات، 20 live، سيري ديري عليا، قولي اللي بغيتي، كل واحد كيعرف مقدر نفسه. نقطة ورجع السطر. انا نهار كنت كنعطي موقف من البوليزاريو كنعطيه بقناعات، فهمت؟ كنت نهار كنت نعطي موقف من الجزائر، انا نهار دخلوا الدراري معاهم في حرب كيهضروا وكيتبناو قبائل، اول واحد اللي ما دخلش في الصراع انا. علاش؟ حاجة الا ما مقتنعش بها ما كنديرهاش، خاطيني. وكان حسن النية، كان ما عرفت الخبايا، مطيشه وبطاطا شنو فيها والجميلة شنو فيها، كل واحد اختي تحمل مسؤوليته. انا خاطيني، انا نفضح بنادم ما نعقلش عليه. كما دابا انت ملي كتسمعيني كنهضر على 3000 اورو كتجي تقولي لي 3000 اورو تما، انا كنقولها لك مريم، انت كتخلصي، انت خدامه، والله يسهل عليك اختي، فهمت؟ الله يسر لك الامر. انا ماشي سوقي، بغيتي تاكلي من عندهم دبري راسك كولي، ولكن انا جبال وبعيد عليك. نقطة رجع للسطر. انا ما نسيء لك ما ناديك، انا عندي مشاكلي نفكهم، الله يعاون، فهمت؟ وانت اختي دبري قبك، انت اختاريتي ديك الطريق الله يسهل عليك، بغيتي تكوني معاهم الله يسهل عليك، فرشوا لك حتى الذهب الله يسهل عليك. انا راه استقبلوني كنتمشى على الزربيه والاقامة والشيفور والمخزن غادي معايا، والروينه والاستقبال والفيزا والطبيع وما نعرف شنو والماكله والروينه، وهكاك ما نعقلش عليهم. علاش؟ خبتهم ما عندي ما ندير به، لان انا امي كانت كتضرب عليا تماره، انا امي كانت كتضرب عليا تماره، وبا كان كيضرب عليا تماره، وخوتي كانوا كيتكرفسوا لحد الساعة، فهمت؟ وعايشين وداروا الرزق وداروا راس المال من العرق ديالهم، لاباس عليهم. انا محسن قريت وتربيت وكناكل من رزقي، كنت كنفرش ونتقاتل على لقمة العيش، 100 ريال 1000 فرنك كندق عليها مع المخازنيه والمقدميه في الشارع باش نجيبها نوكلها لنفسي ولولادي حلال، فهمت؟ حلال. نجي حتى لاوروبا، البلاد الخيره. مريم، سمعي سمعي مريم، ديريها طنقه في ودنك، طنقه، خديها طنقه في ودنك. نجي حتى لاوروبا، البلاد الخير واللي مجموعين الفرص، مجموعين ومفتوحين، ونجلس انا في الدار ويعيط لي جزائري ويقول لي اشنو تقول، وضرب في المراة وضرب في الراجل وسب الملك وعاير الملك. الا بغيت نسب الملك قاد نسبو انا، ولا بغيت نعاير المخزن غنعاير المخزن، ولا بغيت ندير شي حاجة غنديرها، حتى واحد ما يقول. مسيرتي معروفه. انت يا مريم بحالك، عيالات بحالك، ملي كنخرج انا مع 4، مع 6 الصباح، كنجي داخل من الخدمه، كنلقاهم هازين السطل والفريغونو كيسيقوا الديور على 800 الاورو، وما تلقاهاش كتبيع راسها لشي جهة ولا تمشي تعطي لشي جهة باش انها تجيبها وهي ناعسه. المراة كانت مغربيه، كانت كابيستانيه، كانت في اسبانيا. وانا مريم نقولها لك اختي العزيزه، راجعي نفسك.